الو، كيفكم؟ طمنوني عنكم، شو الاخبار؟ كيف ايامكم؟ طبعا تعالوا بدي احكي لكم شغله صارت معي امبارح مشان العالم السياح اللي حابين ينزلوا على سوريا وما لهم عرفانين مثلي. حسيت حالي متشاطره. المهم امبارح كان عندنا موعد بالسفاره المغربية، فشو قلت له لاحمد؟ قلت له baby خلص انا بطلب تاكسي، انا بعرف شاطرة بالقصص، انا جعبالي. المهم فتحت هال app، بيطلع لك بال app انه لوين بدك تحطه، هي ممتاز كل الامور تمام، يعني نوع السيارة. فانا اول شيء طلع لي هيك، متعوده بدبي باوبر كريم هدول القصص هيك بنعمل، فطلبت اول وحده انه فوري، سيارة فورية. نزلنا طلعنا بهالسياره، اول شغله سيارة مطحبشه، يعني اكله كم خبطه، عادي عادي بتصير. طلعنا بالسيارة شو بالدنيا، وطبعا جاي موجة حرارة مو طبيعية على سوريا. فعم قل له، بدي اقول له شعل لي المكيف، قام لكزني احمد، قال لي ديما انت طالبه سيارة بدون مكيف. بس فهموني كيف يعني سيارة بدون مكيف؟ هلا بفهم انه سيارة حديثة، سيارة، بس سيارة بدون مكيف، انا بحياتي ما شفت سيارة بدون مكيف، فقط في سوريا. نعم تطلبوا سيارة لازم تحددوها. أم أنا مشان أتأكد فتحت على ال app، طلع إيه مكتوب سيارة فوري، والسيارة اللي بعدها سيارة مكيفة. هلا بحط لكم تشوفوا، فديروا بالكم إذا بدكم تطلبوا سيارة اطلبوا سيارة مكيفة، وهي ما بيختلف السعر. بس ما فهمت، اشرحوا لي لهلا ما بفهمها، كيف يعني سيارة بدون مكيف؟ كيف؟ فانتوا بتكونوا شو مرتبين اموركم ومزبطين حالكم ونازلين، بتوصلوا على المشوار العرق عم بزخ زخ يعني. بس حلوة رغم كل شيء حلوة. واحمد شمت فيني والله ما شمت فيني امبارح. ها؟ دائما بتتفصحني. بتفصحن، ايه دائما بتفصحن، اسمها ايه دائما بتفصحن. هلا انا دائما بتفصحن وبطلع غلطانة يعني؟ طبعا لا. حميدو ماشي، كل النسوان نحن هيك يعني، بنكون عم نعمل خير عن جد، خيرا تعمل شرا تلقى. مع الرجال كل شيء بتعملوه خير بيطلع معهم مو خير، بيطلع انتو الغلطانين. هز يهزوا برأسي. لا تساعدوا، لا تساعدوا، شكرا. في مواضيع معينة ما في داعي، نحن مستغنيين عن المساعدة. لا شكرا جزيلا. شفتوا مين مثل أحمد هيك؟ مين مثلي ومثل أحمد؟ زوجه هيك هيك بيكون ماشي، رغم عم بعمل لك سياحة طلعتك بتاكسي بلا مكيف، ما بتحصل بأي مكان خلاف في العالم كله. لك رحنا على تايلاند مو هيك يعني، بتطلع ايه بفهم توك توك هذا ما في حتى التوك توك عملوا فيه مكيف. بس شو لا، والعبرة الثانية، استنوا استنوا بس هي كنت صورها، بس والله كنت طالعة على.